Recette اليوم حاجة بنينة على الاخر، خاصة اللي يحبوا البيتزا. حبيت نودكم بالبنة هذه بيتزا calzone. المقادير الكل باش نكتبها لكم تحت الفيديو. خديت ياغورتا وكيس حليب ومغرفة كبيرة خميرة، 4 مغارف زيت، وحركتهم بالباهي وبديت نضيف في كمية الفارينة متاعي كاملة، ونزيدهم شوية ملح وشوية كليل وزعتر باش ال pâte تجيني بنينة على الاخر. حركتها ودهنتها بشوية زيت وغطيتها وخليتها لين تخمر في عقلها. Les ingrédients هذوما عملوا لي 4 كعيبات calzone متوسطين، شكلتهم بالباهي بديت نحل فيهم بالقلقال. الحشو كل واحد حسب الاختيار، انا خديت شوية صوص بيتزا عملته في الدار، جبن، شوية بصل والتن. سكرت العجينة متاعي بالباهي وبعدين دهنتها من فوق بشوية صوص وزدتها هيك الرشه جبن باش تجيني بنينه على الاخر. ال four سخنته من قبل على 220 درجه، خليته من 15 دقيقة اكاهو. صحة وفرحه.